طرف العائله؟ لا. كمل، خليها تكمل الجواب ديالها. لا، ما عيطوش لنا كاع في التليفون، فهمتي؟ ما حنا ما سايقينش الخبار. حتى انا جايه، كنت خارجه وجايه، عيط ليا واحد السيد قال لي: شوفي راه خالك مات. قلت ليه ما عرفتش، قلت ليه راه ديما كيكون الكذوب. قال لي لا، هادشي بصح. هي باش سولت واحد الفنان نيت انا كنت كنتلاقى معاه في الحياة ديالو واش كان كيكون هو. مني مشينا ما لقيناهمش في الدار، مشينا للشيخ زايد، يعني ماشي حنا المقدم اللي قالنا راه الشيخ زايد. صافي مشينا شفناه، مشينا الوقيته اللي سالينا من الشيخ زايد وتلاقينا وشفناه وتسامحنا معاه، لقيناه ميت. مشينا لدارو، كنتفاجئوا ان بنته كتجري علينا: فين كنتو شحال هادي وانت كتسدي عندنا الباب، لا انت لا ماماك، وغنجيو عندك. ما يمكنش. شنو سبب الخلاف اللي كان بينهم؟ ما كاين حتى خلاف. باش نقول لك نجيك من الاخر، ما كاين لا ورث، ما كاين حتى شي حاجه، حيت ما كاين لا ورث لا والو اللي الانسان غينوض عليه الصداع. وحنا داك السيد عشنا معاه الطفوله، فهمتي؟ كان واحد الانسان ما شاء الله، الحمد لله، والله يرحمه، الله اخر مرة كنتو اختي شحال 3 سنين دابا، 3 سنين ما شفتوش. اختي، علاش كانوا حابسين وما خلاوكمش تشوفوا؟ ما عرفتش اخويا، يمكن حيت ما مهلاينش فيه، normal غتحبسو، حيت عائلتك. دابا انت لا شتي باك مكرفص غتسكت؟ حيت راه الخال راه في المثاب ديال الاب. يعني كان عزيز عليكم؟ كيفاش كان العلاقة ديالك؟ كان عزيز علينا، كانت عندنا واحد العلاقه، حنا خوالي كاملين، باقي لحد الساعه. كيفاش قطعات؟ عطينا السبب كيفاش قطعات، ما يمكنش تجيو. لا، ولكن اسمح لي، باش انسان كتمشي عنده الباب دارو كيسد عليك الباب، ما يمكنش، راه عيينا. يعني ما خلاوكمش تشوفوه؟ ما خلاوناش. التليفون ديالو ما تيجاوبش فيه هو، كنجاوب فيه. وفاش بغيتو تشوفوه البارح، شنو قالت لكم؟ ما احنا مشينا للشيخ زايد، الناس ديال الله يجازيهم بخير هما اللي دخلونا للعمر. مشينا، دخلت ماما، دخل خويا، اختي وبنت خالي، بسناه وخرجنا. هي فاش مشينا عنده للدار. في العائلة ديالو، شكون ديالو؟ وبنته. شكرا. باش نكمل مع السيد. اختي، قلتي المدة شحال باش شفتي اخر مرة؟ تقريبا 3 سنين، 3 سنين ما بقاش تعرفوا ولا حتى شي اخبار؟ لا، ما كاينش اللي كيجيب لنا الاخبار ديالو، فهمتي؟ ما كاينش اللي غيجيب الاخبار. حتى نهار جات الاخبار، حيت حنا ديما كنا كنكتبوا هاد، حيت راك عارف السوشيال ميديا، ديما انسان ديما كيحطوا التصويره ديالو. حتى البارح مني عيط، انا عيط لي الدري اللي تيعرفني خدام معايا، باش تاكدت من فنان، هو اللي قال لي لا. ما عمركم تواصلتوا مع العائلة وحاولتوا تحلوا؟ تواصل معاها، تنعيطوا لها في التليفون وما تتبغيش تجاوبنا. ولكن علاش هادشي؟ وحنا ما عرفناش السبب لحد الساعه. يعني كنتو كتمشيو؟ شتي دابا لا مشيتي لدارو غتلقى عائلتها هنا. حنا فين لقيتينا؟ هنا كناش حنا اللي لا، ما كنتوش، حنا كنا تما، ما كنتوش. كان جامعنا، الله يرحمه، هو كنشوفوا ما كانت لا عائلة لا فنانة لا حتى شي حاجة من المنزل ديالو، يعني ما كاينش الناس. لا، شوف. واش كان حابسه مع العائلة كاملة ولا غير معاكم؟ حابسه الفنانه، حابسه جمعية اللي بغاو يتعاونوا معاه، من غير سيدنا الله ينصرو هو اللي كان واقف معاه. هادشي اللي كاين. اللي هو غريب في الامر، ماشي انت بوحدك اللي خرجتي بهذا التصريح، يعني حتى شخص اخر خرج يعني من طرف نفس العائلة ديالكم، خرج يعني هذا نفس التصريح. هادشي ماشي كذوب. الا قريتي الكومونتيرات راه غتلقاي ناس اللي تيعرفوه، راه بصح حنا ما تنكذبوش، حيت دابا هو مات، الله يرحمه مسكين. حنا هاد الاشياء اصلا ما بغيناش. اختي. ما بغيناش يكون. اختي، في نظرك واش كانوا ما مهلينش فيه؟ لا، ما مهلايش فيه، ونقولها ونعاود نقولها، حيت انا اللي كنت كنمشي وانا اللي كنت كنطلع للدار، فهمتي؟ ولا بغات هادشي، بغات زعما دير شي حاجه، غنوقف انا وياها. ولا كان هادشي بصح، كتكذبوا، انا غنوقف قدامها، حيت هذاك السيد عاش مزيان، كان عايش مزيان ملي كان بصحته، ماشي تجي تدهور بحالته عاد وعائلته ما تصوروش معاهم. علاش؟ شكون انت؟ اليوم ما شفناش العائلة امام المنزل ديالو، ما شفنا لا عائلة لا صحاب لا اصدقاء لا جيران. جرى علينا البارح. حنا البارح علاش جراو؟ شكون؟ علاش جراو عليه؟ لدرجة انها خسرت الهضرة، ما كتعرفش بنته فاطمة هذه سكينة، انا كبرت ما تنعرفها. ما كايناش هاد الخطر. ما عرفتش اختي، ما عرفتش. شحال ديال الوليدات هو عنده اصلا؟ عنده جوج بنات. فين هي بنته الاولى؟ ما كاينش. علاش بنته الاولى متزوجه؟ حيت بنته الاولى وما دام حنا تحبسنا وبنته الاخرى غتجي، راه ما حتى شي واحد ما يمكن يحبسك على والديك، علاش ما تجيش؟ لا، ولكن سمحي لي، انت ما تتعرفيهمش. انا سولتك على سؤال. ما كتعرفيهمش، حيت مادام انت تتمشي وتيتسد عليك الباب، كتقول لك ما كاينش ناعس. امتى هادشي؟ ماشي امتى، بزاف المده. ولكن سي عبد القادر المطهر كانت عنده شخصية يقدر انه يسول. لا ما كيهضرش، مسكينه مريضه فاطمة الزهراء، شحال هو كان ما مرض حتى الاونة الاخيره. لا راه كان دار عملية ديال البروستات، فهمتيني؟ المؤخر حنا ما عرفناش مريض، فهمتيني؟ السيد ما تيشوفش، يعني ضاغط عليه ضغط نفسي. اسمحي لي نسولك، نتوما كنتو كتمنعوا كتقولوا انكم تمشيو تشوفوه، باش عرفتوا ان ما كانش مهلي؟ انا اللي كنت كنطلع للدار، لدرجة انها هي ما كانتش كتكون، كيكون بوحدو في الدار، ما بالك السيد ما تيشوفش. اذا كنتي كتمشي عنده؟ كنت كنمشي عنده ما كيشوفش ياك. كتمشي في غيابهم. كنعيط ليه كيقول لي اجي فين، كنطلع، ولكن انا بحكم انه هو خالي وما بغيناش ليه، فهمتي؟ حيت هو عاش ايام زوينة ما بغيناش ليه داك l'appartement ديالنا. ها؟ l'appartement ديالنا. هذيك هبه من عند سمحي لي، ولد اختو كان قال بانه ما شافش الخال ديالو يعني من قبل كورونا، يعني لهاد الدرجة هذه، يعني راه سنين هذه تقريبا 5 سنوات، يعني شنو كان السبب الرئيسي؟ يعني هذا الشخص يكون عنده سبب باش يتقطع. السبب اختي سولوها هي تقول لكم السبب، حيت هذا الشيء اللي حنا كنشوفوا فيه ما عرفناش علاش. هي كتقول لنا ما انكم ما كتجيوش تشوفوا فيه. لا اختي، هما اللي متكلفين به والعائلة ما كيسولوش يعني فيه. هي هادشي كله كتنفي، كتقول نتوما اللي ما كنتوش كتمشي وانتوما اللي ما زرتوش وانتوما يعني. دابا شوفي، شتي الا مشيتي سولتي العساس غيجاوبك، حيت لان حتى العساس ما كيقربش ليه ويكون معاه هي. يعني هي حتى لهاد الشيء السلطويه حتى لهاد الدرجة كتحكم فيه. باينة غتبان لك من وقتها الا شتيها البارح، حيت normalement السيد مات ستري بعدا اول حاجة، حيت هذاك السيد راه كان قدوة وشخصية. شوفي بنته الاولى من الزوجة الاولى ما حضرتش نهائيا، ما خبرتوهاش. الرسالة ديالكم كعائله للفنانه للوسط الفني، الرسالة ديالكم كعائله. نتمنى عيبان، واخا المشكلة ماشي من خبرتو بنته الاولى يعني بالوفاة الاب ديالها ما حضرتش. اخر كلمة عافاك، اخر كلمة. اخر مرة شفتي الفنان؟ سنين ما شفتو. 4 سنين. شنو كيجيك؟ خويا. الاخ ديالك. خوكم ما خلوكش تشوفيه؟ لا انا ما مشيتش. ما مشيتيش؟ علاش ما مشيتيش؟ علاش ما كانش؟ ما مشيتش، ما تصاحبوش مريض. ما صحبتيش مريض، سمعتي الخبر ديالو قالوا لا بانك توفى. هادشي اللي كاين. الرسالة ديالك الاخيرة ديالك اللي خويا الله يرحمه والله آمين. يوسع عليه. فشقدته الساحة الفنية. الحمد لله. كان عزيز علينا. كيفاش تقبلتي على الخبر؟ كلشي. كيفاش تقبلتي الخبر؟ على كلشي، الناس دابا كلشي الناس جاو غادي. عرفتي شوف البارح من